هي دولة أمازيغية مسلمة قامت في شمال إفريقيا خلال القرن الثاني عشر ميلادي 7 الهجري. في أوجها سيطرت على بلاد المغرب العربي وأجزاء من شبه الجزيرة الإيبيرية الأندلس. وبأمر من ابن توميرت أعلن الموحدون الحرب على المرابطين باسم الدين وأسقطوا دولتهم، واسمهم يعود لكون أتباع هذه الحركة كانوا يدعون إلى توحيد الله توحيدا قاطعا. شكلت الهندسة المعمارية والإرث الثقافي لهذه السلالة ركيزتين رئيسيتين ولا تزال راسخة في المعالم الرمزية لمدينة مراكش عاصمة الموحدين، من خلال إعادة ترميم مسجد الكتبية الذي تم تصميم هندسته المعمارية على غرار الخيرالدة في إشبيلية. وهكذا حكمت سلالة الموحدين لمدة نصف قرن، وضاعفت بعد هزيمة على يد تحالف من القوات المسيحية لمملكتي قشتالة وأراغون ومملكة نبرة عام 1222.